أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مقام صبا قرار. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. مقام صبا جواب. وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. مقام صبا جواب الجواب. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله.